السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي ديال اسمها صيان. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو صحه لهنا. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكلاص طباعي ان شاء الله عائلتك حبابك وليداتك. كلاص سهل مال بثلاث مكونات فقط، ولكن كلاص بنين بريستيج. تقدموا هكا مع لي فروي ولا تقدروا ديروا فيه الحواك او كذلك في هذوك الاخرين ديال لي باتون. المهم كيجي هاد الكلاص زوين. نتمنى ان شاء الله تجربوه ونال عجبكم. ما تنساوش لايك وبارطاج وكذلك اشتراك لابوني يوصلكم فيديو جديد. شكرا، وغادي نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا شنو غادي نحتاجو في هاد الكلاص. بالنسبه للمقادير، انا غادي ندير كلاص حجم كبير، نتوما تقدروا ديروا نص المقادير. انا غادي نحتاج لتر الحليب مع جوج باكيات ديال الموس و كاس عنبه ديال كريم ديال كراميل وبسكوي هذا اوريو ولا ايو، المهم بحال انا غادي ندير كما قلت لكم حاجه كبير. تقدروا نتوما ديروا غير المقادير، المهم نص لتر مع باكيه واحده ديال الموس ومع نص مع الكراميل. الحليب خصو يكون بارد حتى يبدا كيجمد، النص ديالو كيكون جامد، كيكون بحال جامد والاخر كيكون باقي جاري. وغادي نحتاجو كما قلت لكم جوج باكيات ديال الموس. انا كنفضل ندير الموس على هذاك الاخر ديال بلاص او شانتي. هاد التكستور ديال لاكاط كتجي اونكتيوز، ما كتكونش هكاك قاصحه بزاف. وغادي ندير انا مذاق فاني حيت هو كيتواطى مع الكو كراميل ومع هاد البسكوي اللي غندير ديال الشوكولات، هاد البسكوي كحل. كناخذوا الحليب كنطربوه مزيان مع هاد لاموس غبره. نفضل انا ندير طاسه وهادوك لي فوق يكون باردين. بعد ما كنضربوا هادشي بعد كنضيف هذاك الكراميل انا كنديروه في الدار. غادي تلقاو رابط الوصف في صندوق الوصف. انا كندير تقريبا غير الكاس عنبه، نتوما تقدروا ديروا فوق الدار الا بغيتو هاد لاكاط تجيكم حلوه بزاف، ولكن انا كندير هاد الكميه كتجي هي هذيك. كنضربوه حتى كيكون عندكم هاد لاموس هانتوما كتشوفوا. ومن بعد كناخذ هاد البسكوي كما قلت لكم اوريو ولا ايو، حيت فريمون كيعطي مذاق زوين. تقدروا تخليو لا كلاص هكا ديالكم ما تضيفوا حتى شي حاجه، ولكن هاد البسكوي كيعطي مذاق زوين. كناخذ البسكوي كنفرتوه هكاك بهذا الشكل. تقدروا ديروه في شي بلاستيك وكتضربوه حتى كيتهرمش، ولا كديروه هكاك بيديكم. تجي تقريبا انا شي 4 ولا 5 الباكيات اللي درت. بعد ما كنفرطو غادي نضيفو ديريكتوم فوق هذيك لاموس وكنبدا نخلط نبعضو حيت خليت هاد البسكوي باقي ما فريتوش. ممكن تخلطوه بسباتول باش يتمزج مزيان هاد لاموس مع هاد البسكوي. محتاجين نخلطو بالطراب مازال حيت صافي لاموس طلعناها، حنا بغينا غير نخلطوهم. هادو شفتو كلاص فريمون سهل، ولكن فريمون كيجي زوين، خصوصا دابا الصيف الناس كيطلبوا اي حاجه باش يبردوه ليه. وهذا كلاص كتبرد بها الغوز مزيان. بعد ما كنخلطوه مزيان، انا في هذه الكميه هذه غادي ندير فيه جوج مولات. كناخذ مول كنغلفو مزيان بالسلوفان كما كتشوفوا باش تسهل عليا بلي نبقى نحيدها. الا درتو ديريكتومون فوق
تحطيوها ديريكتومون في المول بلا سلوفان، ملي غتبغيو تحيدوها غتجيكم شويه صعيب. اذا نغلفوها بالسلوفان بهذه الطريقه هذه، ولا ميكا ولا الومنيوم، المهم خصها تغلفوا هاد المول بشي حاجه ماشي منو لا كلاص ديريكت. ومن بعد كناخذ لا كلاص ديالي وغادي نعمر به المول. الا عندكم مول ديال سيليكون ديروه، انا ما بغيتش نوريكم المول ديال سيليكون، هذا مره بغيت ندير لكم هاد المول كيكون موجود عند اي واحد. هذا كاين سيليكون ما كيكونش موجود عند الناس، داكشي فضلت ندير لكم هاد المول باش يجي باش تعرفوا بلي لا كلاص تقدروا ديروه في اي مول عندكم. بعد ما كنكب فيه لا كلاص كنحاول نضربو مزيان مع البلان طرافاي باش هكا كيحيد منه لي بول لي فيه، وكذلك يتقاد لتحت مزيان في الحاشيات ما يكونش فيه الفراغات. كنضربو مزيان، عاد من بعد كنعمر مزيان المول ديالي نكمل ونقادو مزيان الفوق. ومن بعد كنعاودو كنغلفو بالسلوفان باش هكا ملي نديرو في الفريكو ما تدخلش فيه ديك الريحه ديال الثلاجه ديال اللحم ولا اي حاجه تكون في الثلاجه. كديروه بالسلوفان وديروه في الثلاجه يبات ليله كامله هكا باش تاكدوا بلي لا غاز ديالكم جمدات. صافي بعد ما باتت ليله كامله نتوما كتشوفوا درت لي فروي لتحت في الطبسيل، ومن بعد خديت طبسيل اخر وغادي نحط فيه لا كلاص ديالي. كما كتشوفوا بغينا نقدموا هاد لا كلاص بريستيج بس ما نحطوا لي فيه بهضم ولا غاز بهذا. كنديروا هاد الطريقه، شفتوا هاد المول حيدناه بسهوله. ودابا غادي نحيد البلاستيك سلوفان. نتوما كتشوفوا قلبتها وغادي نحيد دابا التحتاني بكل سهوله. لما كون ما درتوش بلاستيك كون غادي نتعذب فيه ملي بغي نحيد. هاد الطريقه هذه كتسهل عليكم. نتوما كتشوفوا كلاص شدت راسها مزيان. ودابا غادي نزوقها بالكراميل، ذوق اختياري. انا فضلت نزوقها بالكراميل حيت درت فيها الكراميل لداخل، بغيت نزق هذا كله بالكراميل. وان شاء الله نتلاقاو في طبق تقديم على كلاص ديالي. بعد ما قدمناها نتوما كتشوفوا شكل بريستيج انيق وبنينه وزوينه. كما قلت لكم تقدروا ديروها هكا في المول الا بغيتوا تقدموها لناسكم لحبابكم للضياف، او تقدروا ديروا في الحكوك وبعد تقدموها بمعلقه ومهم عاديه. نتمنى شريت عجبكم وجربوها ان شاء الله. وما تنسوش كذلك ديروا بارطاج ولايك، وجداد اللي اول مره تدخل قناتي ديري ابوني يوروك عشان يوصلهم ديما جديد. شكرا، صحه وراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.